ما يمكنش ندوزو مرور الكرام وما نهضروش على الفريق المغربي الفاسي. هذا العام هذا فريق اللي رائع، وكذلك الهداف ديالو سفيان بن جديدة. المغرب الفاسي اداء رائع هذا العام هذا. واش نقدروا نشوفوا المغرب الفاسي بطل للدوري المغربي هذا الموسم ديال 25-26؟ اداء ونتيجة، الماس كتصدر الترتيب حاليا للبطولة برو المغربيه، والهداف ديالهم سفيان بن جديدة، 16 الهدف في 17 المقابله. السؤال الكبير، واش المغرب الفاسي غتكون بطل للدوري المغربي؟ كذلك واش غادي نشوفوا سفيان بن جديدة كيحطم الرقم التاريخي ديال محمد البوساتي ب 25 هدف؟ للاشاره، محمد البوساتي هداف البطولة الوطنية منذ موسم 81-82 ب 25 هدف. هذاك العام كانت الكاك، النادي القنيطري، دور البطولة ب 91 نقطه، وكان 18 فريق اللي كيلعب في ال première division ب 34 جوله، يعني 34 ماتش اللي لعب محمد البوساتي. حاليا سفيان بن جديدة ما بقى لي والو ويوصل 25 هدف. واش غيقدر يتمكن ولا لا؟ ما غاديش نغوصوا عليه، غنقولوا ليه اللهم بارك وزيد في ذلك.